السلام عليكم خوتنا. والله راني زدت جيت درت live هذا ثاني parce que شفت بلي السيد هذا يا l'entrepreneur هذا ما على بالو حتى واحد، هو مكمل فيها، قال لك والله ماني سامع بطريقة غير مباشره، شغل ما هو سامع بينا كاع. ندير rond-point تاعي، نكمل ال projet تاعي ونروح. معليش، حنا للامانة يا خويا هكذا كصفحه موثوقة في ولاد فايت يا خويا، نلحقوا الانشغالات تاع الناس. الحمد لله بزاف، 90% الناس اللي نطرحوا لهم انشغالات يتجاوبوا معنا ويريقليو المشكل اللي يكون كاين. هاك هاك تشوف خو، ها بداو الناس، ها واحد déjà داير تحت ال live قال لك rond-point كبير. دوك تبدا تزيد تشوف هنا، نقعدوا غير شوية هنا تشوف. جيت اليوم درت التراب تما، خلاص راح تكمل فيها، راح دير تراب rond-point يقعد هذا ما على بالي بحتى واحد. انا ندير rond-point تاعي، تحبوا تحصلوا السركاله حصلوا، تحبوا تضربوا بيناتكم ومن بعد اللي يحب. هاولي قال لك هذا ماهوش rond-point. ها تشوف يا اخي الناس، ومن بعد تشوف انتم تنوضوا الشعب، انتم ديروا الهيلوله غير انتم برك. والله غير الدولة تمد الدراهم، تخدم les projets، دير كاع اللي عليها، وانتم انا هاولي rond-point قعدنا حنا، الناس تافونسي طير، حنا مازلنا في rond-point حاصلين. حنا نهضروا على هذا rond-point، على بالي بلي كاين rond-point واحد اخر تحتهم الناس يشكوا عليه تاع كانتينا، ومنا عندك تاع l'hôtel زيتوني، الناس كاع راهي تشكي عليه. وتقعد هنا تسمع العجب. دوك على ال rond-point هذا، انا هنا دوك لو كان نوقف شوية هنا على بالي باللي طم الغاشي يبداو يشكوا. على كل حال الشكايات اللي يلحقونا في الصفحة ربي داري بهم. اخويا والله غير عجبتني كيما سمعت حتى واحد، pourtant ال live تاع البارح طلع 46 الف مشاهده، 46 الف حب يقول ما على بالك حتى واحد، درت واش كاين. وخلي هذا، انا نهضروا غير على ال rond-point. قبل ال rond-point هذا الديقات اللي كانوا يصراو على الطريق هذه في الليل، اللي ضربته طوموبيل، اللي تقلب كروسو، اللي خسر خبزة ولادو، هادو كاع جوزناهم. دوكا كي شفت الحالة ساكته راك تافونسي فيها نتايا يا خويا. واش نقول لك انا يا خويا من المنبر هذا؟ انا نقول لك عاود راجع نفسك يا خويا وروح شوف لنا المشكل تاع rond-point. سلام، شوف لنا المشكل تاع rond-point هذا خويا. الانسان ما يغلقش راسو، يشوف واش يخرج عليه واش يخرج على المواطنين وعلى السكان. انا نقول لك بلي rond-point هذا كبير، والله العظيم غير كبير. هاو دي طريق ال rond-point يديها لك. شوف شوف كي تقابل منا ال rond-point ها تاعك، شوف كالي كاع طريق. ها الله يسلمك خويا، الله ينورك. كيقولوا هذا اللي يخدمها، هذا اللي يخدمها. انا معاه يا اخو، والله غير troisième vidéo هذا، troisième live يا اخو. هاي نحط، ربي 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 يسترك يا اخو، ربي يسترك، الله ينورك خويا. هاك تشوف بعينك هادو اللي راني واقف، ها. خلي ما الالاف اللي يجوزوا منا في النهار. rond-point راهو كالي كاع طريق خويا. يا خويا نعاودو ندير كالي طريق قدام منها شويه، ها بالتليفون يبان. شوف هاي لك طريق خلاص هنا، هاو rond-point. بسم الله، هاو لك هذا فرينا ساك عجل rond-point. هاك سمعتو بودنك، ها مازال دوك يخلص رمضان ويجوا les heures de pointe. والله غير تخلطت انا و les ronds-points كاع اللي خدمتهم يا خويا. واش نقول لك انا؟ انت ما سمعت الناس، حنا الامانة انا نبلغوا فيها رسالة تاع الناس اللي تثق فينا وتتعامل معنا، حنا نلحقوا. تبقى بينك وبين مولاك وبين المسؤولين. وصحة فطوركم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله يجازيكم، بارطاجيو maximum. امبارح عجبتوني كي بارطاجيتو هذاك ال live، طلع مليح. زيدوا بارطاجيو هذا الا كو حابين تريقلا الحالة هذه، الا ما كنتش حابين ما على الرسول الا البلاغ المبين. انا اللي علينا نديروه كصفحة كطاقم، وين يكون مشكل نبلغوه، وحاجة اللي ما قدرنا لهاش ما قدرنا لهاش. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.